السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندنا أسئلة وأجوبة لأمواج الفوق الصوتية الفصل الثاني. عندنا هنا تمهيد يحكي عن تطبيقات الطبية للموجات الفوق الصوتية. عندنا هذين 3 نقاط كلش مهمة. هاي 3 نقاط يجيك على شكل فراغات أو شكل سؤال أو علل على ماذا تعتمد تقنيات الأمواج الفوق الصوتية في عرض الصور المعلومات. تكتب له هاي 3 نقاط أو يجيك على شكل فراغات. عرض صور نوع A والذي يسمى فراغ أحادي البعد. A الحصول على فراغ نبضة أو سماع صوت. ثانيا عرض الصور نوع B وهو فراغ ثنائي البعد. أي تظهر الصورة فراغ ببعدين طول وعرض. ثالثا عرض الصورة حركة مع زمن أي فراغ ثلاثي البعد. نجي على جهاز الصدى الصوتي سماع نبضات الجنين. يجي على شكل فراغات. التردد الفوق الصوتي الذي يشتغل عليه هو 2.25 ميجا هرتز، وإذا ما يستخدم تردد 10 ميجا هرتز. عندك بالنهاية وأن هناك انسداد جزئي عند سماع صوت ضعيف للدلالة على فراغ تصلب الشرايين. عندك هنا المخطط الكتلوي لجهاز الصدى الصوتي. يجيك سؤال: ارسم المخطط الكتلوي لجهاز الصدى الصوتي واشرح مبدأ عمله. المبدأ عمله بالصفحة اللي ورا. عندك هاي 4 نقاط اللي مأشر كلش مهم تحفظوه: المذبذب اللوري، موجات، قم مكبر، يشرح لك التوضيحي مال المخطط الكتلوي. عندنا جوا بطاقة العمل للتمرين رقم 5 اللي هو ورشة، اللي هو تمرين لجهاز الصدى الصوتي. نجي الصفحة اللي ورا. هاي الشكل، هذا الشكل اللي هو شكل اللوحة مال جهاز الصدى الصوتي. عندنا جوا أن هذا استخدامات الهلال الخاص لجهاز الصدى الصوتي أو ما يسمى بالجل. شنو هو؟ راح نسوي على شكل نقاط. أول شي زيادة قابلية الموجات الفوق الصوتية على اختراق الجلد ولمنع وجود فقاعات هوائية. ثاني شي سهولة انزلاق المجس عند الفحص. ثالث شي تقليل الممانعة. هذين 3 نقاط مهمة كلش. عندنا هنا هسه نبدي على صيانة جهاز الصدى الصوتي. هذا المخطط غير واضح فيكون غير مطلوب للطلاب. عندنا هنا يجيك سؤال: ما أعطال جهاز الصدى الصوتي؟ تذكر له هاي 4 نقاط مع ذكر أسبابه وعلاج. هذين كلش مهمة. هسه نجي على جهاز مراقبة الولادة. يجيك سؤال: ممن يتكون جهاز مراقبة الولادة وما هو مبدأ عمله؟ نجي هسه راح أشير لكم على هاي. يتكون مذبذب اللوري، توليد إشارة كهربائية تردد 2.3 ميجا هرتز. يجيك على شكل فراغ همين. المذبذب اللوري توليد إشارة كهربائية تردد فراغ. هسه للتسليط على بلورتين مجستين إذا يحتوي على مجستين. المجس الأول يستخدم لمراقبة تخلصات الرحم الأم. المجس الثاني لمراقبة معدل نبض الجنين. هاي هم يجيكم على شكل فراغات. زين. كيف يثبت على بطن الأم. تثبيتهما بشريط لاصق بعد طلاءهما بكمية من هلام الخاص الذي يساعد على اختراق الجلد ووصوله إلى الجنين ولسهولة حركة المجس. يجي هنا هم تكملة. هنا تكملة. عفوا. يحتوي الجهاز على مقاييس مراقبة الأم وجنينها وكذلك على شريط ورقي لتسجيل وتوثيق حالتين عن نفس الشريط. إذن هاي المكونات جهاز المراقبة. عندك هنا هاي ملاحظة مهمة. يجيك على شكل فراغ
الموجات الفوق الصوتية الخارجية من مجسين تصل الهدف تنعكس منهما محملة بمعلومات عن كل من الجنين وتقلصات الرحم، نتيجة التغيير في تردد الموجات المنعكسة التي تسمى فراغ صدى الصوت. عندك هنا هاي مخطط كلش مهم، يقول لك ارسم مخطط الكتلوي لجهاز مراقبة الولادة، ترسم لي هذا. اجي على الصفحة اللي ورا، هسه نجي على بطاقة العمل. عندك هنا هاي مجسة لون أحمر ولون أصفر. اللون الأحمر أو الشريط الأحمر يستخدم لنبضات الجنين، اللون الأصفر لتقلصات الرحم. نجي أذني طبعا تشغيل الجهاز وصيانته. هسه هنا عندك الإدامة مالته مهمة، إدامة جهاز مراقبة الولادة. ايه وعندك جوا، عندك جوا ما هي أعطال الجهاز مراقبة الولادة. عندك أول نقطة الجهاز لا يعمل، هذا العطل يجوز يجيك على شكل ما أسباب عطل الجهاز لا يعمل أو كيف العلاج، أو يعطيك السبب يقولك ما عطل. ايه هاي العطل وهذني خطوات مالته من أجل أسباب أو علاج. ايه هسه نجي على جهاز تصوير الفوق الصوتي. عندنا هنا ملاحظة، التصوير الفوق الصوتي والمشهور محليا باسم فراغ نقول له سونار. عندنا هنا هم يجي على شكل فراغ. سرعة الموجات الفوق الصوتية في الجسم فراغ 1540 ام على اس. يجيك سؤال، ما هي أجزاء جهاز التصوير الفوق الصوتي وما عمل كل جزء منه؟ راح أشيركم إياه من هنا. ايه نسويها على شكل نقاط. أول شي يتكون من وحدة مولد النبضات، ثاني شي محول الطاقة أي مجس، ثالث شي وحدة معالجة رئيسية، رابع شي شاشة العرض، خامس شي خزن معلومات ستورج، سابع شي طابعة، ثامن شي لوحة مفاتيح، تاسع شي اللي هو وحدة تعويض التكبير مع الزمن. يجيك سؤال، الموجات الفوق الصوتية أكثر استخداما وانتشارا بالنسبة لبقية الأنواع سواء في التشخيص أو العلاج. راح أشيركم إياه. هاي عفوا، نقول له ذلك لا تشكل أي ضرر يذكر عند اختراقها الجسم. هاي جواب. هسه نجي على المخطط الكتلوي. يقول لك سؤال، ارسم مخطط كتلوي لجهاز تصوير فوق الصوتي. نرسم له. هاي نجي على الصفحة اللي ورا. بطاقة العمل رقم 7. عندنا هنا يجيك على شكل سؤال، ما هي أهم الأجزاء الأمامية والأجزاء الجانبية لجهاز التصوير فوق الصوتي؟ عندك الأجزاء الأمامية أليف، شاشة عرض، لوحة سيطرة، طابعة، مجمع حاسبة، مجمع اي بوكس، عربة ناقلة، حاملات العاجلات. والجانبي ذراع،
عمود الحامل، منضدة خارجية طباعة، لوحة الدخل والخرج، حافظة خارجية، مجهز القدرة. عندنا هاي شكل الجهاز. عندنا هنا ملاحظة مهمة بالنقطة 5 اللي هو ما فائدة وضع الهلام الخاص على الجلد. هاي بنقطتين. أولا، منع حدوث الفقاعات الهوائية بين المجس والجلد التي تعكس معظم الموجات قبل اختراقها الجلد. ثاني شيء، يساعد على حركة المجس الأفقية والدائرية ويقلل من مقاومة الأمية والممانع الصوتية. نجي جوا المبادئ الصيانة وإدانة، أهم يعني مهمة، أو هاي تكملة مالته فوق. يجيك سؤال كلش مهم: ما هي العبارات التحذيرية الموجودة في كتيبات الصيانة لتجنب المخاطر؟ حذكرها. هاي 3 نقاط: تحذير، احتراس، انتباه. التحذير warning يكتب باللون الأحمر، دلالة على وجود خطر. والاحتراس باللون البرتقالي caution، دلالة على وجود خطر يمكن أن يتلف. والانتباه يكون باللون الأسود note، وذلك عند وجود ملاحظات إضافية. هسه نجي ملاحظات مهمة. هذه ملاحظات مهمة تقروها همين. هاي لوحة السيطرة الجهاز، تصوير فوق الصوتي. هذني أسئلة. إلى هنا ينتهي الفصل الثاني.